في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى، دوما بالروح عن الدون، دوما بالروح عن الدون. السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. إن شاء الله ربي يرفد علينا هذا البلاء. اليوم الجولة تاعنا في محل مجموعة المنتجات للعناية بالشعر والبشرة ألما. هذا المحل كنت درت لكم فيه جولة سابقة عندها 5 شهور هكذاك، نحط لكم la vidéo في صندوق الوصف في اول تعليق. يعني المنتجات اللي درتهم في la vidéo الاولى ما زدتش عاودتها لكم في هاد la vidéo، يعني اللي حبت تشوف اكثر منتوجات تروح للجوله الاولى، نخليه لكم في اول تعليق وفي صندوق الوصف السهم اللي قدام العنوان. ان شاء الله تعجبكم الجوله تاع اليوم، وما تنسونيش j'aime la vidéo للتشجيع، واللي اول مره تشوف قناتي تضغط على الزر الاحمر للاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. حبيت ن présenter لكم هاد les produits، c'est des produits كاع à base bio. Donc par exemple كيما عندنا هاد la crème هادي spécialement تاع التشقاق تاع الرجلين. Donc هادي malgré يكونوا مشقين grave ولا ما يسيحوا بالدم ولا c'est que تقدروا تستعملوها. عندكم la période اللي وقتاش بدات تبان la différence، c'est 6 jours. عندكم les 3 jours الاولين ديروا رجليكم في الماء دافي، تخلوهم واحد 5 minutes هكاك، تحكوهم بالحجره وت appliquer موراها تشلي تنشفي، ت appliquer la crème. La crème مدة هاد les 3 jours ت appliquer ها هكا. Les 3 jours deuxième تولي ت appliquer juste la crème، ما ديرش كاع رجليك في الماء ولا، parce que في هاد les 6 jours راح يتنحاو لك carrément. Donc هادية مخدومه à base aloe vera. هذه هي، même le prix تاعها يدير 800 دينار، 80000. او دوكا ن passer ل un autre produit اللي هو عندنا l'anti-soleil. دوكا سخانه والصيف وشميسه، donc هاد l'anti-soleil au même temps anti-soleil يبيض، يصفي، anti-rides، anti des taches brunes. Parce que علاش؟ Les matières اللي مخدوم بهم مخدوم كاع des matières bio، اللي هما مخدوم ب la vaseline، فيه l'huile d'amande douce، l'huile d'avocat، بودر العنب، العسل الحر، la vitamine E. Donc هاد les matières كاع éthiques. Donc même كي تشوفوا sur internet ولا c'est زيت العنب وشمع النحل، هادوما كاع راح يبيضوا ويصفوا، même temps c'est anti-rides. Donc même كي ديريها في الشميسه ماشي هذيك اللي تكوني تعرقي يبداو يسيح لك هكاك ولا. Donc ديريها ما تشد لك عندك 3 heures، donc يشد لكم 3 heures، ماشي هذاك اللي à chaque fois زعما تقعدي تعاودي. Même في la plage ولا تقدروا ت appliquer كاع le corps تاعك، même تدخلي تعومي تعاودي تخرجي، c'est pas obligé تقعدي à chaque fois تعاودي. Donc هذا هو واش يصلح. كيما تاني عندنا le troisième produit اللي هو à base aloe vera. L'aloe vera اللي كاع سامعين بها وكاع نعرفوها، اللي هي تبيض وراح تمد l'hydratation la peau، يعني تبيض وترطب la peau، وتقدري تستعمليها كاع le corps تاعك، يعني même les parties intimes ولا في le corps، les coudes، les genoux، تحت les aisselles ولا كاع تقدري تستعمليها. صافي ترطب و même temps تبيض. هاد les crèmes حبيت ن présenter هم لك، c'est des crèmes à base de vaseline. كيما هادي عندنا à base de citron. À base de citron spécialement c'est pour la peau grasse، تنقص لك le gras هذاك. عندنا في هاد les petits modèles وعندنا في هادوما المتوسطين، وكيما تاني عندنا فيها amande، عندنا فيها carotte، عندنا فيها هادوما c'est pour les peaux mixtes. Donc citron c'est pour la peau grasse، les amandes c'est pour la peau mixte، تاني عندنا la carotte la même chose c'est pour la peau mixte. هايليك هذه هما تاع la carotte. عندنا في ال petit modèle وعندنا في ال grand modèle. هادو les petits modèles هادو les boîtes صغار يديروا 30000، واللي وريناهم على الاول هادوك متوسطين هادوك يديروا 50000. Bon كيما تاني عندنا هاد les savons هادو تاع la carotte وعندنا تاع الوداع. الوداع d'ailleurs لي généralement معروفه مليحه، تصفي وتبيض، même حتى la trace تاع الخمار. وعندنا même la crème ديالها اللي تمشي معاها، و le savon تاع la carotte مليح ثاني يصفي مليح، c'est beaucoup plus pour la peau اللي تكون brunette. Donc هادوك c'est pour les blondes، وهادوك توحد لون البشره تاع la carotte. Le masque تاع la kératine. La kératine généralement راهم كاع يشكو منها، parce que ديري la kératine après 6 mois تولي لك la chute de cheveux. Donc حنا واش درنا لكم هنا؟ درنا la kératine à base l'huile kératine، يعني naturelle 100%، الزيت ديالها. Donc هاد l'application s'applique كيما les masques تاع الاخرين. هذا spécialement اللي شعرها تكون vraiment يعني خشين خشين خشين، parce que la différence راح تبان لك من la première fois، راح تبان لك une différence. C'est que اللي شعرها ناشف هذاك ويتنفخ facilement، هذاك d'ailleurs من la première application راح تشوفي une différence. C'est que الشعر d'ailleurs après la douche ما تلحقيش ديري un brushing، c'est que تلقايه يفرفر وحده خلاص، ماشي كيما les kératines الاخرين. En plus شعرك ما عندك une chute، ما عندك والو، يمدلك des فيتامينات parce que فيه la vitamine A، la vitamine C، la vitamine E، donc فيه pas mal de vitamines، donc يغذي الشعر ويقوي ويغزر وزيد en plus يرطب bien sûr اللي هي راهي. Bon، هاد le masque تاعنا اللي هو تاع الورد الجوري تاني مليح tout type de cheveux، يعني جميع انواع الشعر يقدروا كاع يستعملوه، ومليح même اللي عندها قشرة ولا اللي عندها حكه، تاني ينحي كاع les bactéries، و même temps تاني اللي شعرها ناشف، اللي شعرها يعني يقدروا يستعملوه كاع يتيك. و même pour la peau فيه بزاف ريحه بزاف هايله، ريحته هايلة بالبزاف، و même تقدري تستعمليه bien يعني même في le corps après la douche ولا مور l'épilation ولا تقدري تاني تيتيليزيه. و l'application اللي هدرناها، toujours تابليكيه مور la douche، تقعدي به، تخرجي carrément من la douche تقعدي به 30 minutes، une serviette chaude، نص ساعه. مور نص ساعة تعاودي تشلي شعرك غير بالماء دافي. اما اللي عنده la chute de cheveux ولا يحبس la chute. Pour le noix de coco، le noix de coco تي toujours تاني معروف اللي شعرو ناشف ومكسر تاني وماشي coloré، تاني ما يكونش coloré كيما الاخر. Donc l'application اللي هي la même chose. و pour la peau تاني تقدري تستعمليه pour les cheveux cassants، اللي شعرها مكسر ولا مثلا من lisseur بزاف les applications ولا، donc راح تاني يرطب الشعر وينحي لك التكسار هذاك. Voilà، ثاني عندنا le grand modèle و le petit modèle toujours فيه. هادو les petits modèles تاع اللي هضرنا عليهم قبل. هذا تاع l'huile de ricin، le prix toujours فيه 1500، الكبار اللي هضرنا عليهم قبل 2500. Donc هادو le petit modèle، هذا تاع l'huile d'argan، le petit modèle، voilà، l'aloe vera في le petit modèle toujours. Voilà، هذا تاع الورد اللي هضرنا عليه pour tout type de cheveux، le noix de coco، le petit modèle toujours. هادو كاع ici كيف ils sont 1500. Voilà la kératine، le petit modèle. La kératine برك هو والثوم و les 7 huiles essentielles اللي sont différents، il fait 2500، 250. Voilà، هادو هما les petits modèles، هادو هما 2500، الاخرين كاع يتيك 1500. كيما تاني حبيت نزيد نوري لكم هاد le masque. هاد le masque مخدوم à base huile de ricin spécialement، واش يدير؟ يطول. Donc عندك هذا le masque يشد لك 40 jours، مدة les 40 jours راح يطول لك شعرك 5 centimes. Après les 5 centimes، tu n'es pas obligé زعما chaque un mois تزيدي تشري un masque، parce que le fait هذا تبعي un traitement donc 40 jours راح يطول لك يولي à chaque fois. والحاجة المليحه اللي فيه تاني c'est que راح يرطب الشعر بزاف، donc يرطب ويطول. وهاد le masque ثاني اللي هو à base l'huile d'argan. L'huile d'argan d'ailleurs راهو معروف international، مليح pour les cheveux secs، les cheveux abîmés، colorés، épais. Donc اللي شعرها ناشف مكسر محروق مصبيغه، كما نقولوا رايح كاع فيها خلاص مات، هاد le masque راح يعاود يحيي لها كاع ديك الشعر من دارا وجديد. وتقدري تستعمليه ثاني هاد le masque حتى pour la peau. Pour la peau، il va hydrater la peau، يمد لك l'hydratation تاع la peau، يرطب ويزير تاني la peau، parce que الارغان déjà معروف بلي يزير، تما حتى un anti-rides تقدري ديريه وترقدي به normal. Le prix تاعو في 2500. عندنا le masque تاع aloe vera اللي هو فيه la vitamine A، la vitamine C، la vitamine E، تاني il hydrate ويقوي، يعني يمد كاع des repousses جدد اللي شعرها يطيح ولا عندها la chute de cheveux ولا، donc يحبس la chute تاع الشعر اللي تكون عندها une chute خفيفة bien sûr ماشي grave، يحبس la chute ويقعد يقوي وينوض الشعر ويرطب. كانت هذه la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم وعجبكم الشرح تاع الاخت، يعني ما شاء الله هكذا تكونوا فهمتوا كامل les produits واش يديروا، الاستعمالات تاعهم. يعني لا حبيتوا اي تفسير، يعني اي حاجة حبيتوا تسقسوا عليها، كما راكم تشوفوا الارقام راهي باينة. هذا المحل راهو في سوق الجرف، كي تكونوا داخلين جهة السطاد تاع الجرف، يعني راه غير مع المحلات الاولين. وإلا كنتو داخلين من جهة تاع الجهة تاع الجامعة، يعني تدخلوا للطريق الرئيسية تاع الداخل تاع ال marché وتكملوا tout droit حتى تخرجوا من الجهة من هيك تاع ستاد. يعني اللي مهتمة وما عرفتش العنوان تعيط لهم يدلوها على العنوان. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. ما تنساونيش j'aime la vidéo والاشتراك في القناة لاول مرة تزور قناتي، ونتلاقاو في جولة اخرى وفيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله نكونوا في احسن الاحوال، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.